كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا مناح. مثل ما شايفين انا هيدا اول فيديو لي على اليوتيوب، وانا كثير متوترة كثير لدرجة دن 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 عم بمزح. okay، هيدا الفيديو رح يكون عبارة عن انه رح لكم كل المعلومات عنه. شيء ما تنسوا تعملوا subscribe please and like، ويلا نبلش. اول سؤال، شو اسمي؟ اسمي ايزابيل. ايزابيل اللي رح نخبط ايزابيل. تاني شيء، انا متوترة كثير. اليوم مثل ما شايفين، يا الله مين بعت. تاني شيء، انا عمري 13 سنة ونص. خايفانة دايما دايما هيك، انا حظي يعني ما شو بدي اصور. ثاني شيء، انا لبنانية عايشة بلبنان. مثل ما شايفين انه في هون بنات مقززة مقرفة بتاخذ العقل. خامس شيء، انا ARMY ل BTS. متوترة وانا كثير متوترة. تاني شيء انه انا حبيت اصور هون اول مرة على السطح لانه كثير حلو الجو. شو نسيت شو اسمه، production، نسيت نسيت production، produce. رح اعمل produce لحالي. بسم الله، قلبي رح يظهر من محله قد ما متوترة. okay. Hello، كيفكن؟ شو اخباركن؟ ان شاء الله مناح. رح اعرفكن عن حالي. انا ملاك، اختها لايزابيل يلي صورت الفيديو قبل شوي، كنت عم تعرفكن عن حالها وهيك. مثل ما شايفين انه انا بالغرفة، ما كنتش معها على السطح actually لانه تخانقنا وهيك، بتعرفوا الاخوة. Yeah، ومثل ما قلت انه حابة اعرفكن عن حالي، انا اسمي ملاك، mentioned that. Yeah، وعمري 15 سنة، وانا بحبكن كتير، ويلا نبلش.